فلهذا في المدة الأخيرة أخذنا قرار وقلنا ما لم تتوفر شروط الأمن في فرنسا وما لم تتوفر شروط الكرامة بالنسبة للعمال نتاعنا في فرنسا، ما بقاش جزائري يروح يخدم فرنسا. ان شاء الله ناكلوا التراب نتاع الارض هذه. ان شاء الله ناكلوا التراب نتاع الارض هذه. ان شاء الله نعيشوا بالتراب نتاع الارض هذه.